السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سقوط طائرة مسيرة ملغومة على مدرسة بعسير، وإليكم تفاصيل الخبر. السعودية تعلن سقوط طائرة على مدرسة بعسير. وقال نائب المتحدث الإعلامي لمديرية الدفاع المدني بمنطقة عسير إن الدفاع المدني تلقى بلاغا عن سقوط مقذوف أطلقته عناصر الميليشيات الحوثية الإرهابية المدعومة من إيران من داخل الأراضي اليمنية تجاه إحدى محافظات منطقة عسير، وأنه بمباشرة الجهات المختصة للموقع اتضح أن هي طائرة دون طيار مفخخة وقعت على مدرسة دون حدوث أي إصابات، ولله الحمد، كما تمت مباشرة تنفيذ الإجراءات في مثل هذه الحوادث. سلم يا رب. بشكركم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.